السلام عليكم الخوت. اليوم في فيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الموضوع اللي كيعانيو منه بعض الاخوان، اللي هو الفراخ. بعض المرات النتاوي ولا الذكوره كيبداو يشتوا المربي، كيبداو يشتوا ليه الماكله. فهمتوني؟ حيت مع البارح كان سولني واحد الدري، قال لي يا خويا راه عندي واحد النتوه كتشت لي الزوان، كنحط لها الزوان فهاد العلافات هادو ولا في داك العلافات الاخرين، ولا حتى هادو بعض المرات كاينين نتاوي اللي كيشتو الزوان واخا هادو ايكونومي. كتلقى الزوان هادي عامره بالزوان، كتلقى الخوت عامره بالزوان. علاش؟ النتوه حيت مع بعض المرات كتكون كاينين شي نتاوي بحال كيصحابهم واش العش هذا كيبداو يلعبوا فيه، كيبداو يلعبوا بالزوان، تيبدا يطيح لهم هنايا وكيبداو يشتوه، كيبدا يعمر لكم، كيبقاو ضايعوا في الزوان بزاف. المربي فاش كيشوف داك البلان ديال الفراخ ديالو كيبقاو يضيعوا ليه في الماكله، تيقول لنا راه غنبقى نخسر عليهم الماكله بزاف. انا بحال دابا كاين اللي كيشري غير كيلو جوج كيلو كتضيع عليه دغيا. المهم انا راه فايت طاري لي هاد المشكل هذا، فايت طاري لي مع هاد النتوه هادي. هاد النتوه ديال الريمبو كانت كتشت لي الزوان. شحال هادي كنت كنحط لها العلافه، كنت كنحط لها الماكله بحال هكا في هادو. بعض المرات يكونوا عندها الاولاد ودغيا كتشتتهم ليه، دغيا تشت لي الزوان. بعض المرات بحال دابا انا كنت كنطلع عندهم مره في يومين. واحد النهار كانوا عندها الاولاد وكنت درت لها الماكله هنايا وشات لي الزوان وخلات لقيت الاولاد، فهمتوني، لقيتهم فيهم الجوع كيغوتوا، ولقيتها هي مضاربه باقا مضاربه مع هاد العلافات. المهم الحل ديال هاد انا كنت لقيت لها الحل ساهل الخوت. اي واحد تكون عنده شي جويجه كتشتت الزوان، اي واحد كيتشت ليه جويجه الزوان، الحل راه ساهل الخوت. ها هو الحل، هو كتاخد بحال هادي، هاهي بحال هاد العلافه هادي، ما عرفتش كيبان لكم داكشي مزيان. هاهي بحال هادي، غتاخد علافه بحال هادي وغتشد شي سلك يكون غليظ ولا مسطره ولا المهم شي حاجه اللي اقسم بها هنايا بحال اللي داير انا لهادي. هادي راه وكاله، هادي وكاله كدير مع شي 5 دراهم. المهم شديتها انايا، خشيت درت السلك هنا طويتو ودرتو بحال هكا بحال غنخير هاكا الخوت. هادي احسن حاجه، انا كنت غير جربتها. كان قال لي واحد الاخ مصري، كان قال لي سولتو قلت لي راه كتشت لي النتوه الزوان في واحد الجروب، وقول لي دير لي ويلوح لي واحد الفيديو بحال هاد البلان هذا. المهم راه اللي كتشت ليه شي نتوه الزوان يحاول يجيب لها هاد السلك هادي، يجيبوا لها الوسط، فهمتوني، باش غير تخشي غير راسها، ما تلقاش فين تشتت الزوان بحال هكا. الا كان بحال هكا غادي تشت ليك الزوان، فهمتوني، غادي تشت لكم الزوان بحال هكا. خاصك تحاول ترجعو بحال هكا، ديروا الوسط كما داير لي انا. هذه هي الطريقه الواعره، احسن طريقه الا بغيتي الفراخ ديالك ما يشتوش ليك الزوان. هذا المشكل هذا راه كيلقاوه الناس غير في تربيه البيروش ولا البادجي. المهم البادجي هو البيروش نيت، فهمتوني. هذا هو الحل الخوت. شريت هادي، درت لها كنت شحال هادي درت لها هادو ايكونومي، باقا بقات كتشت ليه الزوان. المهم بنادم يحاول يدير لها بحال هكا، يصوبها بحال هكا، ويحاول ما يعمرهاش لها بزاف، يعمر لها غير شويه، حيت مع واخا غتدير لها بحال هكا في البدايه غادا تشت ليك شويه. الا عمرتي لها بزاف، الا عمرتي لها العلافه بزاف غادا تشت ليك نتوه الزوان. انا كنت كنعمر لها غير شويه، كنلقاها ما مشتاش، كنلقاها واكله منه، كنعاود نحيد لها داك الزوان اللي المهم كنعاود
نفخت داك الزوان تنحيدو وكنعاود ندير ليها زوان. المهم ما يحاولش بنادم يعمر ليها الوكالة بزاف. صافي هذا راه هو الحل. راني راه دابا تندير لها الوكالة بحال هكا، كنحط لها الوكالة بحال هكا، كنحط عليها دابا ما كتشتها ما والو. هاهي كما كتشوفوا هنا، ها كنعلق على هنايا كتبدا تاكل منا ما كتشتيش ما والو. هادي هي النتوى اللي كانت كتشت ليها الزوم، هاي النتوى هادي. المهم دابا راه مبقيتش كنلقى مع هاد المشكل هذا. هاهي تندير لها عاوتاني الماكله حتى فهادي دابا مولفات مبقاش كتشت الزوان. معرفتش في الاول واش كان فيها ستريس ولا شي لعيبه. المهم دابا راه بخير، دابا راه ما كتشت ليا زوان لا والو، كتاكل عادي. ماشي ياكلوا منا عادي بحال ما كاين والو. شحال هادي كانوا كيشتوا ليا، وهداك هو الحل الخوت. المهم الا عجبكم راه حيت ما كاينين بزاف د الخوت كيعانيو من هاد الفراخ ديالهم كيشتوا لهم الزوان. هذا هو الحل الخوت، هو نجربوه. راه مزيان، انا كنت جربتو راه خدام ليا مخير. كانت كتشت ليا، كانت كتضيع ليا دغيا كتخوى ليا ديك ديال الماكل في البدايه. كانوا عندي شي جنتوات هادوك ديال البينو لاتينو راه حيدتهم حتى هما، كانوا كيطرا ليا فيهم هاد المشكل. المهم دابا الحمد لله راه بخير. هما راه كياكلوا حتى في العلافات ديال الصغار ما كيشتوا منهم ما والو. المهم الا عجبكم اخوتي الفيديو ما تبخلوش عنا بلايك وابوني. المهم سيروا الخوت الله يعاونكم. فين ما يكون جديد راه غنلوحو ان شاء الله.